لا تذهب قبل أن ترى هذه القصة كاملة، لأنك ستكتشف كيف يمكن لجملة واحدة أو خطوة واحدة أن تغير حياتك بالكامل. في قلب مدينة مكتظة بالضباب والأضواء النيونية، وقف رجل واحد أمام مفترق طرق حاسم. كان رجلا طويلا ضخما، عضلاته بارزة، شعره أحمر كثيف، وعيناه خضراء لامعة، وكل خطوة يخطوها كانت تعكس القوة والقرار. لطالما عانى من التردد، من الشك الذي يجعلك تتأخر عن اتخاذ أي خطوة مهمة. اليوم الوضع مختلف. أمامه ملف سري، خيار واحد سيغير كل شيء، لكنه يشعر بالضغط الهائل. كل دقيقة تأخير تكلفه فرصته في السيطرة على الأحداث. أخذ نفساً عميقاً، وعيناه تتحركان بسرعة، يقيم كل الاحتمالات، كل المخاطر، كل النتائج. ثم قال جملة قصيرة لنفسه: القرار الصحيح هو ما سيقودني للأمام. فجأة اختفى كل الضباب الداخلي، وتحول التردد إلى حزم، والخوف إلى قوة، كما لو أن كل تجربة سابقة صنعت منه الآن شخصا لا يقهر. تحرك عبر أزقة المدينة، يواجه العقبات، المجهول، والخصوم الذين يختبرون كل خطوة، لكنه لم يترك شيئا للصدفة. كل حركة محسوبة، كل كلمة لها وزن، وكل نظرة تحمل التهديد الصامت للخصوم. كل قرار اتخذه بعد ذلك كان حاسما، كل خيار واضحا، وكل مخاطرة محسوبة بدقة لا تصدق. في اللحظة الحاسمة وقف أمام قاعة مليئة بالمسؤولين، جميعهم متوترون يحاولون التأثير عليه، لكنه رفع صوته بجملة قصيرة وقوية: القرار اتخذ ولن أرجع عنه. صمت رهيب اجتاح المكان، وأدرك الجميع أن لا مجال للتراجع، وأن القوة الحقيقية ليست في التأثير عليهم بالكلام، بل في التأثير على نفسك أولاً. مع مرور الوقت بدأ الجميع يلاحظ التحول. التردد الذي كان يعيقه سابقاً اختفى. الحسم أصبح جزءاً من شخصيته، أصبح رمزاً لمن يعرف كيف يتحكم في قراراته، لمن يعرف كيف يحول كل خوف أو شك إلى قوة دافعة. المدينة بأكملها شعرت بصدمة القوة، ليست بالقوة الجسدية، بل بالقوة العقلية والشجاعة في اتخاذ القرارات المصيرية بثقة. وفي النهاية وقف الرجل على سطح أحد الأبراج، يراقب المدينة تحت أقدامه، يعرف أن كل قرار اتخذه بحزم لم يغير حياته فقط، بل غير مجرى الأحداث من حوله. تعلم الجميع درسا لا ينسى: أن التردد يقتل الفرس، وأن الحسم والشجاعة هما ما يصنعان القادة الحقيقيين. وهكذا انتهت قصة الرجل والتحول من التردد إلى الحزم، قصة تثبت أن كل قرار مصيري يمكن اتخاذه بثقة إذا كنت مستعدا لمواجهة نفسك أولا، وأن الجرأة ليست في الكلمات بل في الأفعال التي تليها. الليل أضاء المدينة بألوانه المتغيرة، والأضواء تعكس انعكاسات غير متوقعة على الجدران الزجاجية. الرجل تحرك بخطوات محسوبة نحو مبنى مهجور، حيث كانت المفاجآت تنتظره. كل زاوية تحوي سرا جديدا، وكل ظل يخبئ اختبارا للذكاء والشجاعة. وصل إلى غرفة ضخمة مليئة بشاشات متصلة بأنظمة معلوماتية معقدة، تموض بالألوان وتعرض بيانات تتغير بسرعة مذهلة. قلبه يدق بوتيرة سريعة، لكنه لم يشعر بالارتباك بل بالتركيز الكامل. كل حركة يقوم بها تعكس استراتيجية محسوبة مسبقا. خصومه حاولوا التسلل بصمت، لكن قدرته على القراءة السريعة للظروف والتصرف الفوري جعلهم يتراجعون دون مقاومة. ابتسامة خفيفة ارتسمت على وجهه، لأنه أدرك أن كل خطوة محسوبة، وأن كل تهديد يمكن تحويله إلى فرصة. في لحظة حرجة انطلقت صفارات إنذار مفاجئة، إشارات حمراء تحيط به من كل جانب، لكن الرجل لم يبتعد عن هدفه، بل استثمر الفوضى لصالحه. بلمسة واحدة على لوحة التحكم قام بتغيير مجرى الأحداث، وفتح مسارات جديدة لم يكن أحد يتوقعها. وأخيرا بعد سلسلة من التحركات السريعة والتقديرات الذكية خرج إلى السطح، والمدينة تحت قدميه تبدو هادئة، وكأن كل شيء عاد إلى نصابه الصحيح. لم يعد الرجل مجرد شخص يتخذ القرارات، بل أصبح رمزا للتحكم، للقدرة على تحويل أي موقف صعب إلى نجاح. ولكل من يبحث عن القوة الحقيقية، السيطرة على النفس أولا ثم على الظروف المحيطة.
وهكذا انتهت الرحلة من الشك إلى الحزم، من الخوف إلى الجرأة، من التردد إلى القرار الصائب، لتثبت أن القوة ليست في الانتظار بل في التحرك بسرعة وحكمة، وأن من يعرف كيف يتصرف بثقة يستطيع تغيير مسار حياته بالكامل. قبل أن ينحني الليل نحو الفجر سمع خطوات غريبة تقترب بسرعة، صوته يعكس توترا واضحا. الرجل توقف، عيناه تلمعان بالتركيز، كل شعور بالخطر تحول إلى يقظة كاملة. كل حركة صغيرة من حوله كانت محسوبة، وكل ظل يمكن أن يحمل تحديا جديدا. قفز فجأة فوق حاجز معدني ضخم يتفادى الفخاخ المخبأ بحذر، يتقدم نحو قلب المبنى حيث مخططات ضخمة لتغيير موازين القوى. أصوات الإنذار تتناغم مع صرير الأبواب المعدنية، لكنه شعر وكأن كل هذه الفوضى تعمل لصالحه، تمنحه القدرة على اتخاذ خطوة حاسمة بلا مقاومة. في الغرفة الأخيرة وجد لوحة ضخمة تحتوي على معلومات حيوية، قرارات يمكن قلب كل شيء رأسا على عقب. لم يتردد لحظة واحدة، أصابعه تحركت بسرعة، عيناه تقرآن كل تفصيل، وكل ثانية كانت فرقا بين النجاح والفشل. وعندما انتهى خرج إلى الشرفة. المدينة تحته تبدو كلوحة متقنة من الضوء، وكل مبنى يعكس تأثير كل قرار اتخذه. شعر بالقوة المطلقة، ليست في السيطرة على الآخرين بل في التحكم الكامل في مصيره. كل تردد سابق أصبح مجرد ذكرى بعيدة، وكل خطوة اتخذها الآن مليئة بالثقة المطلقة. وهكذا انتهت الرحلة من الشك إلى الحسم النهائي، مع درس خالد: القوة ليست في الانتظار أو التردد بل في القدرة على الرؤية الواضحة، التحرك الجريء، واتخاذ كل قرار مصيري بثقة لا تتزعزع. بينما المدينة تهدأ تدريجياً، ظهرت أمامه بوابة ضخمة مضاءة بضوء أزرق غامض، وكأنها تدعوه لدخول مرحلة جديدة. لم تعد مجرد خيارات عادية تنتظره، بل قرارات ستحدد مسار المستقبل كله. كل خطوة اقتربت منه شعور بالإثارة والاحتمالية اللامحدودة. تقدم بخطوات ثابتة، يراقب كل حركة في المكان، كل شاشة، كل جهاز. أصوات الأجهزة والآلات المحيطة به كانت كأنها تتحدث بلغة غير مفهومة للبعض، لكنه قرأها بسهولة واستخدمها لتوجيه قراراته التالية بدقة مذهلة. في لحظة فاصلة انفتح أحد المسارات المخفية ليكشف عن غرفة مركزية تحتوي على مفاتيح التحكم النهائية. كل ضغطة على لوحة مفاتيح كانت إعادة كتابة للواقع حوله، تحويل كل شكوك الآخرين إلى قوة حاسمة لصالحه. خصومه الذين حاولوا السيطرة عليه وجدوا أنفسهم عاجزين أمام قدرته على التكيف السريع وتحويل أي فوضى إلى ترتيب استراتيجي. لم يعد مجرد شخص يتخذ قرارات، بل قائد حقيقي يتحكم في مجريات الأحداث بالكامل، يتخذ خطوات حاسمة بثقة لا تتزعزع. وعندما خرج أخيرا إلى السطح، المدينة تحته تتحرك بهدوء، الأضواء تتلألأ، والناس يشعرون بالطمأنينة والاحترام لمهارته استثنائية في الحسم. كل قرار اتخذه أصبح مثالا يحتذى به، وكل خطوة كانت درسا في الشجاعة، العقلانية، والقدرة على تحويل المواقف الصعبة إلى فرص حقيقية. وهكذا اختتمت رحلته من التردد إلى الحسم النهائي مع رسالة خالدة لكل من يسعى إلى القوة الشخصية: أن الجرأة في الاختيار، التركيز في التنفيذ، والثقة المطلقة بالقدرات الذاتية هي ما يصنع الأبطال ويحول كل لحظة حرجة إلى نقطة انطلاق نحو النجاح الحقيقي. فجأة ارتفع هبوب رياح قوية من كل اتجاه، وكأن المدينة نفسها تحتفل بالتحول الكبير الذي أحدثه. أصوات الأبواب المعدنية تصطدم بعضها ببعض، والأنوار تتلألأ على المباني بلمعان غير مسبوق، وكأن كل شيء يعلن ولادة مرحلة جديدة. اقترب الرجل من الحافة العليا للمبنى، كل خلية في جسده مشحونة بالطاقة والتركيز. أمامه مشهد المدينة بالكامل، طرقها، أضواؤها، حركة الناس، وكل ما كان يوما فوضى بدا الآن مرتبا بدقة مذهلة. شعر بالقوة المطلقة، ليس في التحكم بالآخرين بل في التحكم الكامل بمصيره ومصير من حوله. وبلمسة أخيرة على جهاز التحكم المركزي أطلق سلسلة من الأوامر التي أعادت توازن الأمور بشكل نهائي، قلبت كل سوء فهم وحولت كل عقبة إلى إنجاز. خصومه لم يجدوا مجالا للرد، كل خطوة اتخذها كانت أسرع وأدق، وكل قرار أقوى وأكثر تأثيرا.
مع أول شعاع ضوء حقيقي للفجر شعر الرجل بأن الرحلة اكتملت، أن كل لحظة شك، كل تردد سابق قد تلاشى بالكامل. أصبح رمزاً للتحكم الذكي والحسم الفعال، وأسطورة حية في القدرة على اتخاذ قرارات مصيرية بثقة لا تهتز. أغمض عينيه للحظة ثم فتحها مجدداً. المدينة تحته تهتف بلا كلمات، وكأن كل شيء حوله يعترف بأن القوة الحقيقية لا تأتي من العضلات أو السلطة، بل من العقل، التركيز والقدرة على التحرك بحسم في اللحظة المناسبة. وهكذا انتهت رحلة الرجل بالكامل، من لحظة التردد الأولى إلى الحسم النهائي المطلق، مع درس خالد لكل من يبحث عن القوة الشخصية: الثقة بالقدرات، الجرأة في اتخاذ القرار، والفهم العميق لكل خيار هي ما يصنع الفرق بين العادي واللافت، بين الفشل والنجاح الحقيقي. مع تزايد هبوب الرياح شعر الرجل بأن كل قرار اتخذه أصبح ملموسا في الواقع. المباني من حوله كأنها تتنفس، الشوارع تتحرك بتناغم، والأشخاص الذين شاهدوه يتحركون الآن بثقة أكبر، مستلهمين من عزيمته. تقدم خطوة نحو الحافة ورفع يده كأنها تحرك الهواء نفسه، وكأن كل حركة صغيرة تزرع ثقة في كل من حوله. خصومه لم يعدوا يشكلون تهديدا، لقد فهموا أن القوة الحقيقية ليست في السيطرة بالقوة البدنية أو الضغط، بل في الحسم، التركيز والشجاعة العقلية. ثم انفتح له طريق جديد في الأفق، طريق لم يره من قبل، مضاء بألوان متلألئة يرمز إلى الإمكانيات المستقبلية التي أصبحت الآن بين يديه. كل خطوة على هذا الطريق كانت رمزاً لتحويل أي شكوك، أي مخاوف، إلى نجاح ملموس وإلى قرارات واضحة لا يمكن عرقلة تأثيرها. أخذ نفساً عميقاً، مستشعراً القوة التي اكتسبها من كل تجربة سابقة، وكل قرار اتخذه بحزم، وكل موقف صعب تجاوزه. أصبح الآن ليس فقط قائداً لحياته، بل رمزاً لمن يسعى لاتخاذ قرارات مصيرية بثقة وذكاء، شخصاً يلهم الآخرين ليواجهوا المجهول دون خوف أو تردد. مع شعاع الشمس الأخير يلمع على المباني وقف الرجل ثابتاً، المدينة تحت قدميه كلوحة فنية متقنة، وكل شيء أصبح في نصابه الصحيح. وعرف أن رحلته من التردد إلى الحسم لم تنتهي بعد، بل بدأت مرحلة جديدة من الإنجازات، مرحلة يظهر فيها أن كل قرار حاسم، كل خطوة جريئة يمكن أن تغير مجرى الحياة بالكامل، ليس فقط له بل لكل من حوله. وهكذا انتهت القصة الحماسية بشكل نهائي، مع رسالة خالدة أن التردد يقتل الفرص، والحسم المبني على تركيز وثقة هو ما يصنع الفرق الحقيقي، ويحول أي موقف صعب إلى إنجاز دائم، ويمكن الشخص من السيطرة على مصيره بالكامل. فجأة اهتزت الأرض مرة أخرى، لكن هذه المرة كان الاهتزاز مختلفا، وكأنه إعلان عن ولادة مرحلة جديدة كاملة. كل شيء حوله تحرك بتناغم، الأضواء انعكست على المباني كما لو كانت تحتفل بالقوة التي اكتسبها الرجل، وكل شخص حوله شعر بوزن قراراته الحاسمة وتأثيرها. اقترب من الحافة العليا للمبنى وألقى نظرة شاملة على المدينة، الشوارع، الأشخاص، المباني، وكل تفاصيل الحياة المحيطة. شعر بأن كل خطوة اتخذها، كل اختيار قام به، أصبح جزءاً من نسيج هذا الواقع الجديد. خصومه الذين حاولوا إعاقة مساره سابقاً وجدوا أنفسهم عاجزين تماماً أمام حسمهم، أمام القدرة العقلية التي تحكم بها على كل موقف. لم يكن مجرد شخص يتخذ القرارات، بل قائد متكامل يترجم كل تفكير إلى فعل فوري، ويحول أي تحد إلى فرصة لا تقام. ومع أول شعاع فجر حقيقي شعر الرجل بأن رحلته اكتملت بالكامل. التردد اختفى، الحسم صار طبيعته، والقدرة على التصرف بثقة أصبحت إرثه. المدينة تحت قدمه كانت شاهدة على التحول، على القوة العقلية والذكاء الاستراتيجي الذي امتلكه، وعلى قدرة أي إنسان على تحويل أي لحظة حرجة إلى نجاح حقيقي. وهكذا انتهت قصة الرجل من التردد إلى الحسم النهائي المطلق، رسالة لكل من يسعى لتغيير مصيره: الثقة في قدراته، الجرأة في اتخاذ القرار، والاستعداد لمواجهة المجهول بحكمة وشجاعة هي مفاتيح النجاح الحقيقي، وهي ما يميز القادة عن باقي الناس، ويحول كل لحظة حرجة إلى فرصة لا تنسى.
الحياة. وفجأة ارتفع صوت الرياح بشكل عنيف حاملا معه رائحة الحرية والانتصار. الرجل وقف على الحافة، شعاع الفجر يلمع على ملامحه يبرز كل خطوط القوة والثقة على وجهه. كل ما مضى من لحظات تردد أصبح ذكرى بعيدة، وكل خطوة خاطئة تحولت إلى درس قيم. ألقى نظرة شاملة على المدينة وشعر بأنها أصبحت تحت سيطرتها العقلية بالكامل. كل شارع، كل نافذة، كل حركة للأشخاص المحيطين به كانت انعكاسا لقراراتها الحاسمة، لكل اختيار اتخذه بعزم، لكل مخاطرة محسوبة. وفي اللحظة الحاسمة رفع يده مرة واحدة، وكأن كل شيء حوله يتوقف للحظة، وكأن الكون نفسه يعترف بالقوة الجديدة التي امتلكها. كل خصومه، كل المعوقات السابقة، كل الظروف المعقدة أصبحت بلا تأثير، فقد تحول الحسم إلى إرث حي لا يقاوم. ثم أخذ نفسا عميقا وابتسم ابتسامة لا تعرف الشك، لأنه أدرك أن القوة الحقيقية ليست في السيطرة على الآخرين، بل في القدرة على السيطرة على النفس، على المشاعر، على الشكوك، على أي شيء قد يعيق القرار الحاسم. ومع شروق الشمس بالكامل بدا وكأن العالم كله يعكس نجاحه، كل شيء يتحرك بتناغم، وكل فرصة متاحة بوضوح أمامه. لقد انتقل من شخص متردد إلى رمز للحسم والثقة، ومن مجرد متفرج على الحياة إلى قائد يخلق مساره الخاص. وهكذا انتهت الرحلة من التردد إلى الحسم النهائي المطلق، مع درس خالد لكل من يواجه اختيارات مصيرية: أن الحسم المدروس، الشجاعة في التنفيذ، والثقة المطلقة بالقدرات الشخصية هي ما يصنع الفرق بين حياة عادية وأخرى مليئة بالقوة والتأثير الحقيقي، وهي ما يترك أثرا دائما في العالم من حولك. وبنهاية القصة لا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب وشير للفيديو مع أصدقائك كي يصلك كل قصة جديدة هنا.